رايك شنو؟ اي والله لازم ندق. خلاص كده. الله، ده وقته ده. الو. يا احمد. كيف انت؟ ماما الحمد لله والله. وين انت يا احمد؟ والله حقيقة كده والله بعيد انا. بعيد وين يا احمد يا اخي؟ نحن محتاجين للقروش دي هسه يا. والله انا بعيد، مشيت الخرطوم والله العظيم. ما في البيت اصلا، طلعت من الصباح. وبعدين قروشك دي والله العظيم ما تخاف مني، انا حاجيبها لك. والله العظيم بعيد، انا ما في البيت، الليل بدنا نهائي ما اجيبها. Okay ما في مشكلة، لما تجي البيت اضرب لي تليفون عليك الله. يلا bye. قال لك شنو الزول ده؟ الزول ده قال والله بعيد يا اخي. يمكن بيكذب. يا اخي ما بكذب علينا، احمد ده صديق طفولتنا يا اخي، كذب علينا كيف يعني؟ انا نمشي نشوفه يمكن قاعد. كيف انت؟ ان شاء الله بخير. مستعجلين والله. وينك يا زول لك فترة؟ يعني موجود قاعد في البيت نهائي ما طلعت. والله شكله قاعد في الصوت. اي والله شوفه شوف. والله العظيم صدقني. قلت لي بعيد يا احمد. والله العظيم اصلا كنت طالع صدقني يعني. انا البيت لما لك طالع يعني كان يا احمد. صدقني يا والله يا أحمد. يعني انت يعني مش يا احمد بتغشنا يا احمد. نحن اصلا ما جايينك عشان قروش، نحن جايينك عشان نزورك، عشان نشوف حالك شنو يا احمد. يا صدقني يا احمد والله يا محمد والله كنت طالع اصلا يعني قبل لما انت اتصلت علي انا كنت طالع يعني جاهز يعني. يا ما مشكلة ما تزعل يعني. والله انا بعيد، انا بعيد، والله انا بعيد. شد الخرطوم، شد الخرطوم والله ما في. نحن قصدنا كان نزورك، ما اكثر من كده يا احمد. ما كده يعني يا محمد، انت يعني فاهمني يعني ما في انتوا ناس يعني. والله العظيم انت لو يعني عاوز فلوس انا هجيبها لك. هاي شكله في صوت يا اخي. 3 2 1 اكشن. بالله بالله تمشي صلاة أصدق هو أحلى بالله لأن في الله صادق بالله الصلاة صلاة. الله أكبر الله أكبر. يلا صلاة صلاة. يلا ارجع خليك خليك الله. أنا أعرف أنا ما ما كواليس كواليس. انا برا البيت، اللي برا البيت والله بعيد في الخرطوم وهناك. يقول لك خلاص انت طيب بعد. كنت بعدين الصبح. دي الكواليس بتاعت الفيلم. اكتر.